ذات ليلة ونحن في كمبوديا في قرية لون فاك، طبعا الفيلق التونسي هو في شيء معناها إلى ولاية أميلانج سموها احنا في كمبوديا، وتفرقنا فصايل فصايل فصايل، الفصيل بتاعنا احنا في لون فاك، وجدت الصحيبة الفصيل كل دخلوا للقاعة اللي نرقب فيها، بقيت أنا وثلاثة ولا أربعة من الناس، ثم خطبت السحاب نقول لمن يجي تقول لي يا سحاب بيني ومشيش خل نوصيك لمضانيني جنوب شرقي آسيا. نقول لمن يجيت بالله يقول لي يا سحاب هاللي فوقنا متعلي لفريقيا كانت قداها مولي وليلها فيسع ووصل حيني وصلت قدا تونس اللي فيها خلي وفيها حبيب الروح انا مقطعيني فيها الغلاوه اولادي وفيها حبيبه الروح وامك بادي وفيها اللي نبغيهم وهي بلادي غير جاب لي المكتوب يو خييني وتسمعش بنتي على باباها تنادي يحييك ربي يا سحاب بيني يحييك ربي يدلك على الخير والظل اللي علينا بظلك مطوع المولى بالمطر يا اذلك اذا يقول لك بر العطش يرويني يا سحاب برا ان شاء الله يسهل لك ربي وجيب الثاب تهنيني جيب النبي على البري وهلي وناسي والوطن وذري من اسيا هاني عطيتك سري وحكيت لك بالصاف يا حكيني وزيد طاعتك لله لنا وري وفي حيرتي بالله ما تخليني السحاب قال لي كلامك حفر في ضلوعي كلامك حفر في ضلوعي ونارك نحس بوهجها في ضلوعي بكيتني وخليتني منوعي وربي عظيم الشأن في تكويني وخليتني نسكب عليك دموعي هات ما مازال وزيدني مصيني قلت لها تونس اللي وصلت لها تونس اللي وصلت لها اقصد التطاوين طول وصلها لان العائله بخوفي تطاوين نقول لها تونس اللي وصلت لها اقصد التطاوين طول وصلها ولايتك باللي كل ما تغفلها وتوز والعذاره حالهم يعنيني والوالده كهب على منزلها وانشد على اللي حبهم كويني السحاب قال لي اللي وصلت غير تهنى على افريقيا مندور منا ومنا ماشي لتونس كيف ما تفهمنا على العائله ما ثمني يكسيني الله يجعلك يا صاحبي في الجنه تدخل الجنه تدخل مع الناس المطيعه حيني قلت له بالخافيه كلمتك وفهمتني ووصيتني وفهمتك انا رجيت لك بالعقل واحده عمتك خذ لذن من ربي وهني كنيني انت رمتني وكيف كيف هاني رمتك ويقعد اللي حكيناه بينك بيني قال لي ربي اعطاني امره وفي طاعتي لله اكبر ثمره كل ما خلق ربي كتب له عمره بلا بي ما هي كازات سنيني ان شاء الله بحجه يمتعك والعمره ولولاك هذا شيء ما يعنيني قلت له بالفعل ما يعنيكش بالفعل ما يعنيكش واني قبل مهما انضمت ما نوصيكش لا السمع عندك والنظره ما فيكش وعرفت من القران تسمع حيني والوقت حتى الوقت ما يكفيكش لكن بحول الله تتهنيني قال لي نهنيك باذن المولى ومن كل ربي وصايتك مقبولة يوصل سلامك وين ناوي وصوله أني حلفت لك هاني بكل يميني الذر والغلا والوالدة المشغولة وكل من يجيب وصايته يوصيني قلت له مشكور يا مطرنا هاني نستنى فيك تتبشرنا على أحوال تونس كاملة خبرنا بلادي العزيزة أخبارها تعنيني وربي العالي إن شاء الله يصبرنا والصبر في الغربة منين يجيني قلت له مشكور والف سلامة عفوا السحاب قال لي مشكور والف سلامة ومعروف كل واحد وصدق كلامه انت عجبتني كلمتني بفهامة بالرغم مرة واحدة تلاقيني وواجب الشاعر نحسن احترامه وجملة قدركم فوق راسه وعيني نجي تقول لي يا سحاب بيني وماشيش خل نوصيك لو غنيني